سلام سلام البنات، اهلا وسهلا بكم في هذا الفيديو، فيديو جديد ولقاء جديد. نرحب بالمشتركين القدم ونقول للمشتركين الجدد مرحبا بكم عندنا في هذا اللقاء الجديد. اهلا وسهلا بكم، ان شاء الله في هذه الايام المباركة تكونوا في خير وفي صحة دايمين يا رب العالمين. اللهم ان شاء الله بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. اللهم بلغنا رمضان واحنا مجموعين على نفس المائدة وعلى نفس الرزق تاع رب العالمين. خواتاتي والله حبيت نقول لكم باللي راني توحشتكم وحبيت نشارك معاكم هذا الفيديو. كما على بالكم نقعد والفتكم، والله والفتكم، ونحس حاجة ناقصه فيا كي ما نشاركش معاكم الفيديو يا خواتاتي. حبيت نقول لكم باللي تشتركوا لي في القناة وديروا لي هذاك ال j'aime الحلو كيما نتوما، وتشاركوني رايكم في التعليقات وتقولوا لي واش نزيد واش ننقص، واش رايكم في المحتوى تاعي اللي راني نحط فيه يا البنات. راني ناوية ان شاء الله باذن الله تعالى ندير ال live في المساء او في الصباح، كي يكونوا الوليدات ما كانش تكون عندنا الوقت يا البنات حباباتي باذنه تعالى باش تكونوا في علمكم. اول حاجة للبنات، كما قلت لكم انايا هذا المحتوى تاعي درته عن حب، وحبيت شفت الناس يديروا في القنوات ويديروا ويحطوا، والله قلت حتى انا نجرب سهري. ايا سميت القناة تاعي قناة سميرة كاع روتينات، نشارك معاكم يومياتي البسيطة. حبابي الزينين، حبابي الغاليين، مرحبا بكم في هذا الفيديو. حبيت اليوم نشارك معاكم المشتريات تاعي تاع رمضان. شريت حويجات بسيطين وقلت والله غير نشاركهم معاكم، كيما على بالكم بيا ما نبخل عليكم حتى باي حاجة، لازمني نشارك معاكم. والله مع اني اليوم كانت عندي مشاوير طويلة وكان عندي يوم طويل جدا، كانت عندي زيارة المريض وزيارة ثاني لاهل المريض، ولكن مع ذلك كنت عيانه وقلت والله نروح نحط لهم المشتريات تاعي باش هكذا كي نزيد نشري حوايج اخرين نشاركهم معكم. اول حاجة نبداو بسم الله، هي يا البنات الحاجة اللي فرحتني في نهار اليوم، هذا الطقم من الصحون يا البنات خواتاتي. شوفوا والله الوقت ما كانش كامل يا البنات، صدقوني يا البنات باللي انا ما لقيتش الوقت حتى اني نتفرج عليهم. ايا قلت والله اليوم نتفرج عليهم معاكم ونسييهم يا البنات. هو هذا القطع اللي تتكون من 20 قطعه. انا لقيت المحل كان داير عليهم، كان يصولدي فيهم ولا ما على دار فيهم تخفيضات. شوفوا البنات هذو، شوفوا هذو يا البنات سحونه تاع السلاطه ولا اي حاجة تحطيها فيهم. هذو كيما قلت لكم هذو تاع الشوربة، الحساء، اي حساء ديريه في رمضان. هذو تاع deuxième plat. هم يا البنات والله صدقوني العام اللي فات يا البنات ما شريتش كامل السحونه. السنة قلت باذن الله تعالى نهب عليا ربي بشوية دراهم. ايا قلت والله الا نشري الاواني، مع انكم على بالكم بلي كاينين اولويات اخرى، كيما على بالكم رانا في وقت المدارس ولازم العبد مع القراية تاع الاطفال، مع les cours، مع اولويات الحياة. لكن مع ذلك قلت والله. غير شفت هذا البرومو تاع هذا الصحونه، غير قلت نشريهم. شوفوا البنات والشابين هايلين شبايبين زينين. شوفوا هذا نحطوه كيما هكا، هذا كيما هكا. استناو يا البنات خواتاتي، كيما كان حاطهم يعني مول المحل هكذا، كان حاط هذا الصحونه تاعو، كان حاطهم هكذا. وقفت الزمان، من بعد قلت ايا والله، قعدت نقول يا ربي نديهم يا ربي ما نديهمش، قلت والله نديهم هكا تجي. كيفاه البنات، شوفوا كيفاه هكذا. عفوني البنات على الضجيج اللي سببته لكم. شوفوا وهذه تجي هكا، ها كيفاه. شتو البنات. من بعد تحبي تضيفي حاجة يعني حاجة ثانية، تهزي هذا وتهزي وتحطي فيه هكا. شابين عجبوني يا البنات، شريتهم هكا فرد مرة وتهنيت. نتمنى ان شاء الله نصوموا رمضان بالصحة والهنا. ارواحي امال بنتي، امال ارواحي هزي طباصه. شوفوا كنتي امال تسخر علينا الحوايج منها. هاكي امال، هاكي حنونه بنتي. امل بنتي راهي مع الحفيظه يا البنات، مسكينه. ربي ان شاء الله ينجحها، ربي ان شاء الله ينجحها امل مسكينه بنتي. هذه بنتي راهم يقراو ويتعبوا، ان شاء الله ربي ينجحهم. بالاكي عليهم بالاكي. وكذلك يا البنات باش ما نطولش عليكم، شريت هذا المرميطه العزيزة. شوفوا البنات، قولوا لي واش رايكم، شاركوا بها الوصفات بإذن الله تعالى في رمضان. البنات حنوناتي حبيباتي، إن شاء الله ربي يفرحكم. شوفوا الدبان اليوم دار رايو. شوفوا يا البنات، شوفوا هذا ما قدرت نشريه، يعني اللي كان يشريهم كامل مع بعضهم. كاينه هذه وكاينه المقله تاعها، كاينه نديت هذه السعر تاعها الله اعلم 200 وحاجه، ما على باليش يا البنات est-ce que راهي مليحة ولا لا. خفت يطيح هذا الرغه تاعها يا البنات. هيا قلت والله نديها طيب فيها وربي ورحمته. كنت شريت ثاني، قلت مع هذا الطباصه الشابين لازم نشري معاهم هذا الكيسان الشابين. والشابين يا البنات يا حبابي، المواعن تاع رمضان العزاز. ان شاء الله ربي يفرحكم كامل وتشريو وتفرحوا. والله يعني اواني بسيطة لكننا نفرحوا بها. شوفوا البنات، قلت والله يعني انا عندي اخرين قدام نستعملوهم، لكن انا قلت الله في هذا العام نشري هذه الكيسان جدد، حطوا فيهم الماء والكاسوس. ربي ان شاء الله يوصلنا بخير وعلى خير، وتكون ان شاء الله اخر الاحزان. ربي ان شاء الله ينصر الامة الاسلامية كامل. البنات كنت شريت ثاني هذا هذو العلب، هذو علب ديري فيهم تحطي فيهم فكروني يا البنات، تحطي فيهم الاشياء الجافه. ذهب لي الاسم تاعها، الحمص ولا عدس ولا لوبيا هكا، خير ما ديرهم. تحطي فيهم البقوليات. هذه فيهم هذه الكبيرة، فيهم هذه الكبيرة المواعن. حنا على بالكم ننساه، نشوفوا المواعن يا حناني. البنات خواتاتي المواعين. شوفوا البنات، انايا والله يعني ما كنت ناوي، ما كنت عالمه بلي حنشري حتى ولا غرفة، ولكن ما قدرتش نصبر يا خواتاتي. كنشوف القنوات يحطوا في الفيديوهات المشتريات تاع الاواني يقتلوني بالسخفه. كيما كملوا هذ فيها هذه المتوسطة، وفيها هذه الصغيرة كامل، وفيها هذه. والله يا البنات ممكن انك تحطوا فيها حتى الاطعمة، ممكن ان نحطوا فيها حتى الاطعمة يا البنات، وعلاش لا لا، خير من ما نخليهم هكذاك. كي نحط فيهم راني رايحة نشارك معكم يا خواتاتي. والله هذو كي نزيد نخرج البنات نزيد نجيب، كي نكمل الشري لا نزيد نعاود نشارك معكم التكملة تاع الاشياء اللي شريتها. شوفوا البنات، يعني انا مانيش راح نقول لكم شريت كل حاجة وحدها ولا كل مرة نخرج نشري، يعني شريتهم كامل فرد يوم، ما خرجتش كامل وما شريتش. كي خرجت شريت فرد مرة، لكن لقيت مازالت عندي نقائص تاع الاشياء مازلت ما شريتهاش. اصبروا خواتاتي البنات، الحاجة اللي فرحتني وزهات لي الايام يا خواتاتي، يا الحاجة اللي فرحتني وزهات لي الايام يا خواتاتي يا حباباتي، يا خواتاتي يا حباباتي. شوفوا ذاك الزين، شوفوا ذاك البهاء، شوفوا ديك الحطه يا خواتاتي يا حباباتي. رب ان شاء الله يفرحكم وتفرحوا نتوما ثاني وتقولوا لي واش شريتوا وتفرحوني معاكم. شوفوا يا حباباتي، شوفوا يا خواتاتي، شوفوا ذاك الزين، شوفوا ديك الشبوبيه، شوفوا يا البنات. ان شاء الله ربي يفرحنا برمضان، ان شاء الله نصوموا في الصحة ونصوموا في الهنا. البنات هذو 76,000 الله اعلم. يا حبابي يا الغاليين، قولوا لي البنات واش رايكم في مشترياتي؟ هاني ما نبخلش عليكم، ما تبخلوش عليا بال j'aime والاشتراك، راني اختكم، راني بنت بلادكم، رانا امه اسلامية كامل. هاو ديروا لي j'aime، ديروا لي j'aime واشتراك، وانا اختكم. ولا وعلاش تبخلوا عليا بال j'aime واشتراك؟ هاو ضغطوا هذاك الزر وذاك الصبيع تاعكم الزين الشباب، الله الله عليه، ربي يحفظكم. المهم خواتاتي، هذا الفيديو والله يعني راني عيانه، ودوك راني رايحة نروح للمطبخ نغسل الاواني تاعي، وعندي ثاني روتين راني راح نصورو معاكم باش نشاركو معاكم غدوه. انتظروني يا حبابي الغاليين، يا حبابي الزينين. مازالت يعني خاصتني مشتريات، بصح انا ما قدرتش نصبر، قلت نشارك معاكم ونطلع لكم حبابي. هبقاو على خير وتهلاو في رواحكم، وما تنساوش وصيتي لكم. مع السلامة حبيباتي الزينين، مع السلامة.